السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت وجبت لكم معايا وصفه ناجحة مليار بالمية، تقدروا تعتمدوا عليها كمشروع في رمضان. ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا. تبعوني برك في النصائح، هي ورشه مجانية. اول حاجة راح نهضروا عليها هي كيفاش نحسبوا السميد تاعنا على حساب سنيوه تاعنا. donc موالفين يقولوا لنا تاع صباعك والاخر، كاين اللي صباعها خشين، كاين صباعها رقيق، يعني تتلف لك ما حاش تنجحي في الوصفة وما حاش تلقاي الحساب الصح. بالنسبة للسميد واش راح نديرو؟ بالنسبة للسميد، كمية السميد على حساب مساحة السنيوه اللي حديريها. الا كانت عندك سنيوه مستطيله راح تضربي الطول في العرض. مثلا عندي انا سنيوه هنا مستطيله، الطول تاعها 40 والعرض تاعها 30، ضربي 30 في 40 تعطيك 1200. هنا ال 200 غرام ما حش تديها، تدي 1000، معناتها تدي كيلو غرام واحد، وال 200 ما تديش. كنت تدي ال 200 حيجيك خشين. الا حبيتي خشين شوية زيدي 100 غرام، ما تزيديش 200 غرام. voilà، toujours ديري le chiffre rond، معناتها هذيك فوق مثلا 1200 ما ندوهاش. نعطيك ثانيا، لا كانت عندك سنيوه دائريه حديري P في نصف القطر اس 2، P 3.14 نصف القطر اس 2. لا كان 10 par exemple نصف القطر تعطيك 100، تعطينا 314. ما تديش هذاك 14، تدي غير 300 غرام تاع سميد. الا كانت في حاله ما كانت مربع، ضلع في الضلع، معناتها 40 في 40، زعما الضلع تاعنا 40 في 40 تعطيك 1006، bon 40 كبيرة، 20 في 20 تعطيك 400 غرام تاع سميد. بالنسبة للسكر، عندنا السكر تاعنا هو الكيل تاع سميد يساوي الكيل تاع السكر، معناتها نفس الكمية تاع سميد تعطينا نفس الكمية تاع السكر. كيل donc الكيل تاعنا، parce que الاخر تاعنا السميد تاعنا نقسموه على 4 كيلات، تعطيك 4 كيلات تاع سميد تساوي 4 كيلات كيلي بنفس المكيال السكر. عندنا في 1 كيلو غرام، بالنسبة للماء في 1 كيلو غرام ناخدو 300 غرام ماء، 150 مزهر و150 ماء. والسمن ندو 50 غرام في الخلطة نخلطوه مع السميد، و50 غرام نديرو به وجه القلب اللوز. دوك هادو كامل نشوفوهم في طريقه التحضير. جو عطيت لكم القاعدة العامة، هذا ما كان. دوك راح نوري لكم بالنسبة للسميد تاعنا كيفاش نخيروه. السميد تاعنا البنات ما ديروش تاع شكاير، تاع شكاير ماشي خشين، ماشي نجحنا به القلب اللوز، لازم يكون خشين قلب اللوز. نشوفوا هذوك تاع الشكاير اللي يتباع، ما نشوفش تاع البيض، عفوا انا قلت لكم تاع شكاير. شوفوا كيفاش راهو تاعي كي الطعام يجي، كي الطعام يجيش هذاك الخشين بزاف. الا كان في حاله ما لقيتو واحد خشين بزاف نحو 100 غرام، معناتها في الكيلو زعما نحي 100 غرام، ندي 900 غرام سميد وندو 100 غرام نصف خشن، باش يجيكم البنات محكومة الحبة تاعكم، ما تجيكمش تتفتت، parce que كي يكون خشين بزاف يجيكم يتفتت. donc نروحوا لطريقه التحضير، واول حاجة حنبداو بها الشربات. بالنسبة للشربات، الكيل تاع الشربات قلت لكم 4 كيلات، 4 كيلات سميد تعطينا 4 كيلات سكر، 4 كيلات، زوج كيلات نديروهم مع السميد وزوج كيلات مع الشربات. donc حنبداو الشربات، تاخدي زوج كيلات تاع سميد ديروهم فوق النار، ديروهم فوق النار، خليهم، ديري معاهم عود قرفه و tranche de citron. tranche de citron في حاله ما حديريه للدار، الا حديريه لبرا كمشروع ديري l'acide citrique، parce que tranche de citron تفسد بالخف، ويولي الشربات تاعك تفسد بالخف. alors l'acide citrique c'est commercial، تجارية. ديريه فوق النار، كي يدير يتكرمل في les bordures زيدي لها 4 كيلات ماء. بالنسبة للماء 4 كيلات، حسبي 4 كيلات، بصح ما لازمش dépasser لك 1 لتر، 1 لتر في الكيلوغرام. لا dépassات لك 1 لتر ما ديريهاش، حبسي في 1 لتر، فهمتوني؟ فوق 1 لتر زعما هادو 4 كيلات كانوا يوزنوا كي لتر و 200 زعما، مثلا متر، نحي هذيك المية ديري غير 1 لتر، ما dépasserيش 1 لتر في الكيلوغرام. لا علينا، دوك ديريهم، ديري هذاك الماء وخلطي خلطي، ما تخليهش يغلي بزاف، غير يبدا الغليه طفي عليه. كون تخليه زعما 10 دقائق ولا راح يولي بزاف حلو، حيولي شربات حلوة بزاف ويحلينا بزاف القلب اللوز تاعنا. ومن بعد تيك غير طفي عليه، ديري l'extrait تاع الماء الزهر مغرفه ومغرفه غلوكوز. الغلوكوز الخدمة تاعو راح يشد لنا القلب اللوز تاعنا، يجي متماسك القلب اللوز، الحبة كي تقطعيها تجي متماسكة. دوك نروحو للسميد تاعنا. كيما قلنا انا كيلت بهذا الكيل طاح لي 4 كيلات، 4 كيلات تاع السميد تاعنا هذا، زدت له 2 كيلات تاع سكر. عفوا قبل السكر درت له نصف ملعقة صغيرة تاع ملح. ما تنساوش الملح في الكيلو غرام، ديروا نصف ملعقة صغيرة تاع ملح، ما تنساوش الملح parce que السميد يحب الملح. روحنا للسكر. السكر ناخذ 2 كيلات، 2 كيلات نقصوا لهم صبع تاع سكر، 2 كيلات ناقص اصبع سكر، نخلطوهم مع السميد تاعنا ونص ملعقة تاع ملح في الكيلوغرام. voilà، وتخلطيه كامل. كي تكوني تخلطيه لازم يجي حبه بحبه مع السميد تاعنا، فهمتوني؟ حبه بحبه مخلط مليح مليح مع السميد تاعنا قبل ما نبداو نديرو ال liquide. voilà، نخلط فيه كيما راكم تشوفوا مليح مليح حتى يدخل في بعضه. ومن بعد راح نضيف له قرصة البنات بين صبعتك برك خمارة. الخدمة تاع الخماره ما تخليلكش القشرة الفوقانيه تجي يابسة، قرصة برك البنات، قرصة. الطبقة الفوقانيه تاع القلب اللوز ما تجيش يابسة. تخلطيها ثم نضيفوا الماء. بالنسبة للماء قلنا في الكيلوغرام تاخدي 150 ماء و150 مزهر. الكيل شتو الكيل اللي قسنا به، تبعي الكيل. الا في الكيلو قلت لك 300 غرام يطيح لك، ولا نقصتي على حسب الكيل تاعك كيله نص مزهر ونص ماء. تروحي تغليها مليح مليح. علاش نغلوها؟ انا دوك غليتها مليح مليح ما حش نخليه يبات، ولا خليتيه يبات ويرتاح ديري normal. بصح الا ما خليتيهش يبات في هذه الحالة انا ما نبيتوش، نغلي له مليح الماء والماء الزهر باش يذوب له، هو اللي يذوب له السكر تاعو، راح يعمل على تذويب السكر وراح نتهناو من المرحلة تاع تبيتيه. voilà، تخلطي ب la cuillère الماء والماء الزهر اللي ذوبتيه، تخلطي مليح ب la cuillère ثم تخلطي بيديك. بالنسبة لطريقه التخلاط بيديك، خلطوا بصبعتيكم ومن بعد تزيروا بكف يديكم هكذا في اتجاه واحد. قعدي تخلطي بهذه الطريقة. شوفوا راني ندير بصبعتيه، تبعوا مليح البنات، راني ندير بصبعتيه ومن بعد في الاخر نمسكو بيديا. voilà، à peu près 5 دقائق. هذه العملية راح تعمل على تعسال السكر تاعنا. كما راكم تشوفوا كيش راني توشي، كيش راني نزير مع الاخر. voilà، اللي عندها ال pétrin تقدر تدخلو في ال pétrin، اللي ما عندهاش بيديها برك كيما راني ندير تخدمي خدمة ال pétrin. شوفوا راح تحسوا التعسل تاع السكر. ومن بعد نزيدو 50 غرام، 50 غرام تاع السمن في الكيلوغرام تاع ولا ربع كيلو، ربع كيلو بالكيل، ربع كيلو سمن او زيت، من الاحسن سمن البنات، تقدروا ديروا الزيت وتخلطوا كلشي تدخلوه في بعضه. ثم نديروا، انا بالنسبة للحشو ما حشيتوش هنايا، بصح انا نحب ندير له المكسرات، ندير له داخل نخلطو مع العجين، يجيني كامل وين تاكلي الاخر تلقاي المكسرات تاعك. المهم في كيلو غرام ما ديباسيش 150 غرام تاع مكسرات. ان شاء الله البنات وكام جايين ايامات وندير لكم ان شاء الله قلب اللوز محشي والطريقة كيفاش نديروا له الحشو. دوك ناخذوا ال plat تاعنا، ندهنوه البنات بالزيت، ما تدهنوش بالسمن parce que السمن يجمد وما راحش يساعدكم باش تمشوا السميد تاعكم، فهمتوني؟ الخلطة تاعكم ما راحش يساعدكم باش تمشوها. في هذه الاثناء البنات رانا شعلنا ال four تاعنا على درجه 180 هكذا ونخلوه يسخن، لازم يسخن مليح ال four تاعنا. bon البنات راكم تشوفوا دوكا كيفاش راني نفرش السميد تاعي، الخلطة تاعي يعني السميد والسكر، كيفاش نفرشوهم بيدينا. تقدروا حتى تشمخوا يديكم في الشربات وتمشوا السميد تاعكم. voilà دوك بالاستعانه ب coupe-pâte بعد ما فرشناه راح نسقمو الوجه ديالو. شوفوا البنات هنا في les côtés هادوك، شوفوا كيفاش راني نديرهم، ديروهم بشكل دائري ما تخلوهمش واقفين باش ما يتحرقوش، parce que كي يكونوا يتحرقوا، كي يكونوا يقعدوا واقفين راح يتحرقوا لكم ويغلطوكم في الطياب. كيما تعرفوا الطياب تاعو من الكوانات نعرفوا الطياب تاعو. voilà، وما تخافوش هذاك الفراغ راح يعاود يتفرش وحده وحده. هنا ضفت 3 ملاعق، ملعقتين الى 3 ملاعق زيت، نمشوهم على كامل السطح تاعنا. الزيت راح يخلينا الطبقة الفوقانيه تتماسك، ما تطلعناش كي نديرو الشربات. فهمتوا البنات؟ تجي يابسة وما تطلعش كي نديرو الشربات. هنايا نقسموا الاخر ديالنا. شوفوا البنات انا خليت لكم كي كنت نقسم باش تعرفوا، نرشموا برك من الفوق، وهذا كي تغلطوا normal تعاودوا تسقموه بيديكم يتسقم لكم، رشموه برك ومن بعد تيك ما تلحقوش حتى لتحت. ومن بعد ديروا الكاوكاو ولا اللوز تاعكم واش عندكم برك، الا اللوز ديروه بيتوه في الماء باش ما يتحرق لكمش هو ولا الجوز، ou bien خلوه حتى يطيب من بعد ديرو، ولا معليش الا حبيتو ديروه غلوه في الماء، غلوه في الماء وديروه. هنا في هذه المرحلة راح نخليه يرتاح، راح نخليه يرتاح. قد ما تخلوه يرتاح قد ما مليح، وهو هكذا خلوه يرتاح لمدة ساعة حتى لزوج سوايع كيما تحبوا البنات. المهم تخلوه ترتاح قبل ما يطيب، ما تدخلوه يطيب. كي تدخلوه يطيب ومن بعد تيك دخلوه يطيب، شعلوا ال four على 200 درجه، 200 درجه كان 180 وهو لداخل، شعلوه على 200 درجه في الوسط وخلوه يطيب لمدة à peu près 45 دقيقة. راح تشوفوا الاطراف كل وحده ال four تاعها راح تشوفوا الاطراف حموره. ما وريتلكمش هذه المرحلة، سمحوا لي البنات parce que ما لقيتهاش، ما على باليش راحت لي. المهم تلقاو الاطراف حماروا مليح مليح، راحوا البني وشوية الوجه، خرجوه ودهنوه ب50 غرام تاع السمن من الفوق كامل، دهنوه ب50 غرام تاع السمن. ومن بعد عاودوا رجعوا شعلوا له الفوق كي يحمر لكم مليح مليح، خرجوه وديروا له مباشرة الشربات تاعكم اللي تكون باردة كيما راكم تشوفوا البنات. ديروا من الاطراف، ما ديروش للوسط directement حتطلع لكم هذيك الطبقة، ديروا من الاطراف، ابداو من الطرف، ديروا شبعوا مليح الاطراف تاعكم. كي تشوفوا الاطراف تاعكم خلاص شبعوا لكم جا هذاك ما ولاتش تشرب، ديروا في الوسط، دخلوا للوسط، كملوا كاع كمية الشربات تاعكم وخلوه. من الاحسن تخلوه يبات البنات، كل ما تخلوه يبات كل ما راح يجي حيشرب مليح وتتنفخ الحبة تاع السميد تاعنا ويجي بزاف بزاف بنين. شوفوا البنات انا وريت لكم هذا واش صح لي، حطيت ال plat ما لقيتوش غدوه صباح هذا واش صح لي باش نوري لكم برك باش تشوفوا. شوفوا التعسل تاعو البنات، شوفوا التعسل كيفاش، شوفوا الحبة محكومة، شوفوا يعني يخرج لكم vraiment كيما تاع برا وفيه بنة الصح تاع قلب اللوز تاع برا. شوفوا مليح، نخليكم مع الصور وشهيه طيبة، ونتمنى تجربوه وترجعوا لي في تعليقات البنات.